كابتن امير، هل تتابع الدوري العراقي؟ اتابعه. شو تشجع؟ او اقرب فريق على قلبك؟ ما عندي فريق يعني هيك قريب على قلبي، بس طبعا لعبات دهوك دائما اباوعهم، لان عندي صديقي طفولتي بيتر جورجس يلعب هنا، ف يعني اللعبات اللي اقدر اشوفهن دائما اشوفهن، لان دائما انا وبيتر عندنا تواصل بين بعض، وهم يعني اللعبات الكبيرة بين يعني زوراء والشرطه، زوراء والقوة الجوية، وهذه اللعبات الكبار. يعني عندنا وايد لاعبين بالمنتخب يلعبون اللعبات، فإذا يكون يعني مو بنفس الوقت اللعبات مالتي أباوع اللعبات. برايك كابتن امير، الاحتراف باوروبا افضل او باسيا للاعب العراقي؟ وأنا مثل ما اشوف هسه تطور الدوريات الخليجيه، الدوري السعودي وكذلك. هل انت برايك الاحتراف في اوروبا او في اسيا افضل؟ أنا ما جربت يعني الاحتراف بآسيا وما شفت المستوى هناك، لأن طول عمري أنا كنت بأوروبا، فهو حسب يعني ظروف اللاعب، هو شنو طموحه، شنو هو يريد. في منهم يعني مرتاحين بآسيا يعني مرتاحين بالاحتراف بآسيا، في منهم يريدون الطموح هاي بأوروبا، لأن كل حياتهم كانوا بأوروبا. فهو شيء يعني ماكو شيء الافضل من الثاني، حسب هو اللاعب شنو طموحه وشنو هو اللي يريده.